ها جايبه شي حاجة، جايبه، قلت نعاود لكم واحد الحاجة، واحد الخبير. انا ما فراسيش، ولكن كنظن العالم كله فراسو الا انا اللي ما فراسيش. غنعاودو لكم بحال الخبيره، نعاود لكم الخبيرة هي الاولى، عاد نعاود لكم شي حاجة extra في الاخر. المهم هذا واحد السيد كان جالس حدانا، كنا انا واختي و la famille في واحد restaurant كنهضروا، كان واحد الناس حدانا سمعونا كنهضروا. دار السيد، دابا نقول لكم علاش كنا كنهضروا. دار السيد عندي قال لي راه واحد l'ami ديالي كان دار واحد ال tour في اوروبا وبغى يكملها بالمغرب العربي، خرج من اسبانيا ودخل العالم الاخر، دخل الجزائر. قال لي حبسوه ردوه، صدق كملها لتونس. قلت لي علاش؟ قال لي ما عندوش الفيزا. قلت لي اش من جنسية عنده؟ قال لي هولندية. قلت لي هو راسو كحل؟ قال لي لا. قلت لي كون راه عربي؟ قال لي لا. قال لي شعره صفر وعينو خضري. قلت لي ما يمكنش. بقينا كنتحطوا انا وداك السيد. قلت لي impossible. درنا جوجلنا وراها لي وما صدقتهاش. قال لي جيراننا دايرين الفيزا على الهولنديين 12 شهر. المهم انايا قلت ليه راه ما واخا قالها جوجل راه ما يمكنش نتيقها. ah oui comment كيفاش تصوطاو ليا السلوكه في المخ ديالي. جيت انا اختي حليت الموقع ديال الحكومة ديال الدولة كمواطنه هنا في هاد البلاد، وكتبت اشنو خصني باش نمشي عند جيراننا. وكتخرج لي الحاجة الاولى مكتوبة لي الخرايا كودا رود وكودا orange، خيل، يعني كودا حمراء وكودا صفراء. كودا حمراء الحدود ديالها كاملين ابتداء من الشمال حتى كلها الا داك شوية، داك الحدود الصغيور اللي هذاك البحر الصغيور اللي من الفوق، والوسط كله كودا صفر. يعني الكودا هي اللي كتقولك زعما واش خطر، يعني الحدود كله قاتل تمشي يذبحوك، والوسط تمشي يسلخوك ودايرين عليك الفيزا.